Easy دحوم. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم راح يكون مقطع مع دحوم، راح نلعب map خاص بنينجا. قبل ما نبدا المقطع نزل season جديد، فاللي ما شرى battle pass يا ليت يا ليت يا ليت يعني شكرا قبل ما تسوي هذا الشيء تحطون code ال shop VSL تسوون accept وبعد تشترون battle pass، لانه راح يجيني نسبه من الارباح. فشكرا شكرا لكل واحد حط كود، ولا تنسوا تشتركوا في القناة اذا كنتم مشتركين، لان نسبه اللي يكون مقاطع ما يشتركون ترى حول 75%. فاشترك في القناة، فعل زر التنبيهات، لا تنسى تحط code shop. خلونا نشتري ال battle pass الجديد الحين. شرينا ال battle pass، خلينا نشوف ال battle pass معكم على السريع كذا. My God so cute، دي والله جامدة. ما في رقصات كثير battle pass والله عادي مرة عادي، يعني ما في شيء مميز، فهمتوا؟ اذا تشتري battle pass لا تنسى الكود، بس خليكم على المقطع. المهم رجعنا لكم الحين مع دحوم. يا هلا هلا هلا. 3 2 1 بسم الله. Okay الو دحوم وقف. ايه طريق واحد متاكد؟ ايه انا كنت تلف الحين عندي. ايه ايه كيف جبت انت؟ سهلة لساعة عالق هنا. سهلة مرة. جاء مرة من جنب. Okay طيب اللي بعده، وهوب وهوب. Easy easy دحوم. فخوخ شيء منه. Okay طيب طيب انا ضيعت ال map يا رجال، ما ادري وين اروح. لا تمشي عكس. Okay اصبر، اي صح طريق هنا. هوب هوب Easy. انا قدامك وراك ترى ما ادري انت وينك. اوه جبت دحوم. وينك؟ قدامي. اي قدام. انت وراي انت. اوه والله قدامي. اوه جبتها جبتها. اوه انت تهويش عندك. Yep. طيب اصبر اصبر خليني اجي عشان اسرق ام التهويش حقي. لا لا ما ينفع كذا يا مدير. Easy دحوم. السلام عليكم. برد مبرد يا عم قايل. لا يا وسخ لا. امشي امشي. الله يذبحك. الو عادي فخوخ. وش الغش ذا؟ ايه رجعني انا ورا. ايه احسن احسن. شكله بس واحد اللي ياخذ checkpoint. وين نروح بعدها؟ كذا ترى مع التحديث الجديد شكله خرب المابات. تدري شو اسم map؟ Ninja Stream Snipe. Okay هديت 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 دحوم. والله جبتها. كيف من وين رحت؟ والله مشيت كذا، مشيت مشي يعني بدون ما انطط ولا شيء. Okay اي طيب بس من وين؟ طريق ذا اللي على اليمين. مشيت سيده كذا. اي طريق اللي طالع طريق اللي على اليمين. ها سيده امشي هنا هنا هنا. اي لف يمين يسار كذا، يمين يسار لين توصل. الله ياخذكم. يمديك يا رجال easy. يطلق عليك على طول head، ما ادري شلون مشيت انت سيده كذا مشيت طبيعي. والله وش ذا؟ What والله صعب. Easy يا شيخ. خلاص لا تمزح. لا لازم اروح مع النص. دحوم قل لي طيب. يلا يا سلوم يلا يا سلوم. يمين. ايوه عليك. ايوه ايوه اسرع اسرع اسرع. لا الحين كذا. تكفى لا تخلص الثلج. الله يا شيخ. اوف والله اني رميت ال boost لو طحت. والله بعيدة ذي. 2000 years later. Okay. لا اله الا الله. وش الصوت؟ سمعتها؟ برق؟ والله سمعت. يا الله لا اله الا الله. الحين هذه الاخيرة تقعد في الزاوية ولا ترمي في النص ولا ايش؟ والله شوف انا تقريبا ما وصلت الزاوية، ما كنت على الطرف، في يعني النص تقريبا كذا. تحاول تكون ناط على فوق اكثر من انك تروح لقدام، صح؟ انا دخلتها direct، يعني مو من فوق بعدين دخلتها كذا سيده. okay. اوه اخيرا يا رجل، اخيرا. ابشرك خلصنا دحوم. طلعت انا تحت. والله اول ما طلعت من اول محاولة، ترى من اول محاولة. okay you made it top 50، keep it up. okay بعدين وين اروح؟ يمين؟ امسك يمين، بشوفه قدام. ايوه بس هذا هنا. ليش طلعت من عنده؟ انتبه. اخ تخيل ما يحسب لي الحين checkpoint. وخر عني. لا بيحسب عليك. okay الحمد لله. بعدين الكفرات. what ودك بعيد ذا. لا okay كويس. عليك عليك نجيبها دامنا عدينا بس pause خلاص وضعنا طيب. يا والله وضعنا مو طيب. لا برقص في نفس الوقت. وداك وراء. اي اما عاد. لا دخل جوا ذي صعبة. انت خلصت هذي ولا توك؟ خلصتها قبل شيء. لازم على الكفر ذا اللي نازل ورا. ما ادري شلون. ايوه. لا لا تكفى. حتى ما نطيت. yes انت جوهر مع السلامة. لو دحوم. هي لها حسبة، فهمت؟ اللي تكون ورا انت في البداية تحاول تكون ضغط W قبل. يا رب ما توصل انت. اوه سويتها. لا تكفى. لا تاخذ checkpoint. اي okay. ولا خذها بس لازم ما اموت مع بعض. ايش فيك؟ والله اني حمار. وصلت احسب اني ميت، فهمت؟ ميت في الفخ. صداع. ايش تقول عني انا؟ اي يا شيخ اخيرا. اصبر الحين بيرجعك انت وراء. لا سويتها صدف. لو طحت تحت اتوقع اني بموت. لا. This next level if you must. شكل هذه يمديك تغش فيها، فاهم؟ اوه اقدر اجي اغششك. لو اذا نشبت واجد تقول لي. ها؟ لا. اي نشبت. انت فات ال stage انتبه. والله. لا. هلا بالغش. خلاص انا كفرت وياك. طيب لا تاخذ وياي نفس ال checkpoint، انا باخذ اللي ورا، خليك انت على هذا، انا باخذ. ايوه والله شكله صعب شوي. توني بعطيك كام. ايوه سلوم، بس قال ايوه سلوم. اقول سلوم انزل هوش. تصدق لو تمشي ذا. شوفني ايه قاعد امشي. شيء ولا السلام عليكم خلصتها. بس سيده زي. لا الفخ اللي فوق دحوم. اوه ما شفتها. دحوم. ها ما jetpack. اسمع تعال ورم هنا jetpack. تعال امسك. قطها وانتحر، قطها ورا قبل ال checkpoint. طير فوق، خليك ضاغط على space. امشي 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 بس قطها هنا قطها هنا. عشان ما يصفرني. يا رب اخذت ال checkpoint. تخيل ما خذيته. بس ما منها فايده ترى. وين نروح؟ ارقى فوق هنا. اوه عرفت. اوه عرفت بس بيشوفني. دحوم اباك تهوش لهذا، اباك تهوش له اللي على اليمين. شكلنا بنستخدم jetpack حتى في الجاي. هذا التبل هنا. ايه اسمع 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 الحين انت شوف طب تحت. طيب ايوه بس من هنا بيشوفني. تمشي سيده، امشي سيده انت. okay خلاص. شوف احول لما وقفت قدامه ما اقدر اذبحني. اخذ stage. قط ال jetpack. طيب نحاول نسويها بدون jetpack، اذا ما قدرنا ال jetpack ات ورا ناخذ. وش باركور كذا؟ شلون ننط؟ ساتر نطه بعيدة. ساتر يا الكفر. كان بتعبكم لو حطيت واحد كبير. okay دحوم دحوم. لا انا باقي اخر واحدة. لا لا راح jetpack راح. طعم الغباء. ايه وطيت هذا مو بالخبر. ووو كذا سرعة سرعة. نفسي سرعة. ما عندي غش ترى. لا في ثلج. shit shit. اوه يا اخي انا ليش قطعت وسيلة الغش حقتنا؟ والله انه سهل دحين حرام عليك اللي عندك. ايوه. سويته دحوم، سويته. يا الله لازم نوقف يعني. okay نوقف ال bouncer الاخير بعدها نروح. تنط بدري، نطيت طحت الكهرب. مشكلة. طيب اخر شيء الماسورة بعدين ما في شيء. ليش يقعد الطرف؟ ليه؟ لا سلوم الله ياخذك. ليش تجي الحين؟ ليش تجي الحين؟ امي ايش اسوي يعني انا ما اموت؟ لا تموت. لا يطيحك في خوخ، تلف يسار يمين. okay okay الله. ووو. It is the final circle. There are only 13 players left alive. يقول 13 لاعب بس اللي طلعوا منها احياء. يا ساتر. 2000 years later. هنا طب هذا ورا ظهري. بعدين كذا كذا ما في احد يطلق، تكفون. الله خلص ال map. اخيرا خلصت، اقسم بالله طولنا. اخذ ال map. طيب عرفت الطريق انت؟ تدرون كم جلسنا فيه؟ شوف الوقت بس، يكفيك الوقت يعني. طولت في ذيك حقت ال aimbot فوق ساعة. Congratulations you beat the Ninja Death Run. okay لعبة Ninja Death Run. هل تسوي code ال shop VSL يعني؟ بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم، يا ليت ما تنسون زر ال like، قدروا التعب اللي صورنا فيه وذا. يا الله قسم بالله طولنا في ال map مرة، ف يعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، نشوفكم مقاطع ثانية. سلام اصبر. يا ولد والله مشيت من النص من عندهم. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم، يا ليت ما تنسون زر ال like، قناة دحوم في ال description، code shop VSL. اشوفكم على خير، سلام.